اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم
اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء اللهم اجعلنا
اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء يا سميع الدعاء. اللهم اجعلنا ممن نظرت إليهم فرحمتهم وسمعت دعاءهم فأجبتهم ورأيت همهم ففرجته يا سميع الدعاء